لحظة مازال اولادي ولا غير نعاند. حاب سجلوا وبعثوا في اليوتيوب ابعثوا. En direct, en direct. والله غير شحال من شباب يسقسوا فيا: يا الاخ واش كاين؟ واش راه يصرى؟ واش راه كذا؟ واش راه يصرى دوكا؟ بما كسبت ايدينا. وربما تقولوا هذا الاخ مهبول، مانيش مهبول. مازال يزيد يجي الزلازل، ومازال يزيد يجي الطوفان، ومازال يزيد يجي الخسف. هذا كاع مذكور في القران. اي نعطيك حديث واحد برك، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: اذا استحلت امتي ثلاثا اوشك الله ان يعمهم بعذاب. اذا استحلت امتي الزنا، راك تشوف الزنا راهي sans pitié. واذا استحلت امتي الخمر. كاين الزنا وكاين الخمر. واذا فشى في امتي ابناء الزنا. هذه عطيت لك ثلاثة برك. اوشك الله ان يعمهم بعقاب. وهذا النار وهذا وش راه يصرى كاع، ومازال والله غير تعيا المجاعة في الجزائر وربما في الكره الارضية. هذا محطوط في القران. انا فيديو تاع 2016 بابا اخينا واش قال؟ تراك مستغرب مني ولا من القران؟ الا انت مسلم ما تستغربش. ربي اللي قال: وضرب الله مثلا قرية كانت امنه مطمئنه. كي كنا في la paix، في الامن، كان السولكينغ داير حاله، كانوا البنات يموتوا ثم، كانت الناس تسب ربي في الصطاد على جال المولد ديالو يسمع، كان الراجل يخلي الصلاة، الاذان ياذن في القهوة يتفرج في البرصه والريال، صح ولا لا؟ لا. اليوم تقول لي اخينا واش راه يصرى؟ مازال الحرق ومازال الغرق، مازال يجي الطوفان ونغرقوا. هذا كان محطوط في القران. كانت امنه مطمئنة ياتيها رزقها من كل مكان رغدا من كل مكان فكفرت بانعم الله. كي كان الامن والامان على جال ماتش تسب ربي وتطيح. partagez خوتنا maximum، partagez. فاذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. هذيك الناس ماتت حرقا، ما ماتتش بكورونا. كورونا لا تقتل. اعظم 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 وباء، اعظم شر فوق الارض، عباكم وشن هو؟ وشن هو؟ انه ربي عطاك كل خير. الخير تاعو نازل وانت الشر تاعك طالع. هنا في la gare، هنا في رويبه برك. شباب هنا حاجة de rien du tout يسبب ربي بالكلام الفاحش. والله غير انا في المنعرج الاخر، انا في ال virage الاخر. خلاص علامة الساعة كاع بانت. واش راكم تستناو يا ناس؟ واحد يقول لهم يديروا الفتنة، خلاص هذيك الكاسيطه تاع بكري، الشاوي، قبيلي، عربي، كلكم لادم وادم من تراب. والناس اللي راه يدير فيها هذا النعرات، واش مازالك باش تتوب يا اخي؟ خلاص انا رايحين virage الاخر. ما تستغربوش غير من النيران، مازال الزلازل، مازال الطوفان، مازال البراكين. يا ناس خافوا ربي ولوا الطريق. partagez خوتنا، partagez ال live هذايا. على خير، يعطيك الصحة خويا.